عبد الرحمن وعبد الرحمن لك. لا طيروا، لا طيروا، راح اطيره. ها متمسك منيح؟ متمسك منيح مثل عنكبوت. حط على اليوتيوب اليوم. يا يلا بدلوا بدلوا عاد. يلا انتوا الاثنين بالدور بالدور بالدور. ابو بكر اذا طرت انا بمسكك. ها تمسك بالشبك تحت. امسك يا تمسك بالشبك تحت. اوعى اوعى حيطير. ها ابو بكر رح اشوفك عم تحلق بالجو هلا انت ونظارتك. وين محمد؟ مبينين يا اخي على السالم على مناظرهم. هم صغار تلاقي الواحد كرشه هيك كل خنزير مثل خنزير. الله ما عافية. في منهم، في من ناس طيبين يعني مناح، في من ناس سيئين. عبد الرحمن لا توقع. لا توقع يا يلا كمل كمل كمل. تعال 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 تعال. هذا؟ قولها طز. هذا مو شفته، هذا الشكل هذا مثل شكل شو اسمه. نعم. إيه، هيك الشكلات ما احبها. السلام عليكم. لك وين تعمل شقة العنكبوت؟ محمد شوف بتحكي مع انت بتحكي مع تركن. خلاص تركن. هو يحب يكون الشجر، وما شاف هذا الشجرة يكونها. كل الشجر كلهم كلهم. تعال يلا. لا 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 توقع، ها لا تقع، لا تقع هلا. هيك ما بيسحب معك. هيك هيك. في شيء هون، في شيء. ما لحقت حاله. هاي بتدوخ ترى. اخذناها على هذيك مرة، في واحدة مثل هيك. العاب غالي زادت عندنا كل مكان. إيه، كلهم كل ايرلندا هيك. عندنا شيء ست سبع اماكن هيك. واحد اثنين ثلاثة. اقول كون مع بعض، احكوا مع بعض. مع بعض. لا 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 انا لا مو مو اركض اركض اركض. لا لا يلا كل على هنا بات اليوم تلاقيه مثلا كان في جيران غادي، كانوا اول ما يقعدوا من النوم الاولاد مثل هذا الشكل هذا يجي يلعب مع اولادنا، مع ناصر وعاد. يوم يدق الباب اول ما جينا بده ناصر يلعب مع ناصر وعاد. ظلنا فترة هساري المرأة عندها عدة أزواج، أكثر من زوج، الواحد له ولد ولد أو ولدين بيه. يعني المرأة عندها 8 من العيلة، بس بتشيل 3 أشخاص أو 4. فكان هو نفس الولد هذا ابوه كانت نافرته ما بيجي، بعدين النفرات اللي عنده جابت رجعت هذاك. يلا صار خيو الولد يجينا يشوفنا هيك، يعني تلاقي على نظراته على كذا، تشوف الحقد بنظراته. تبغى تيجي عند الشباك تضرب الشباك ما كذا. فعرفت المشكلة من ابوه، هذا مختلط مع الولد، يفكر يريد يجربونه لل يفكر انه اسلام باكي عليه تاع جوا يعني. صار بيني وبينهم شوية مشاحنة شوية، فقلت آخر مرة عاد قلت لهم أنتم.